او ميسلير اللي هي ليتاب الاولى نتاع تنظيف البشره. اول ايتاب لازمنا نحيو المكياج اول حاجه. دونك الاونيسلير نتاعنا الميزه نتاعها اللي عندها ان افي éclaircissant sur la peau puisque متكونه من الماء زهر لو فلورال دو فلور دورانجي اللي عندها ان افي ابيزون انتي انفلاماتوار. وكما تعرفوا الانفلاماسيون تغمق اللون، دونك اي حاجه انتي انفلاماتوار مضاده للالتهاب عندها ان افي انديريكت على الكولور نتاع البو. لو دو فلور دورانجي زاد عندها ان افي انتي اوكسيدون مضاد للتاكسد، والتاكسد يغمق اللون. دونك فما ثلاثه عوامل يغمقوا لون البشره نتاعنا: التاكسد، الالتهاب، اي لا ميلانوجينيز صناعه الميلانين. الثلاثه هذوما كيف نلقاهم دون ان سول برودوي، معناتها كيف نلقاو دي زانغريديون انتي اوكسيدون اي اون ميم طون apaisant et en même temps ينقصوا الميلانوجينيز، وهذا اللي باش نشوفوه في الكريم انتي تاش نتاعنا يولي ليفي نتاع لو برودوي افيكاس. دونك لو ميسلير نتاعنا فيها لو فلورال دو فلور دورانجي، فيها مستخلص الكونكومبر الفقوس، مستخلص الكونكومبر اللي عنده زاد ان افي اكليرسيسون اي ان افي انتي تاش ابار اللي كونه مرطب وابار اللي كونه يعدل لو سيبون الزيت. فيها زاد الاكستري دو فوي دو جينكو بيلوبا اللي هي سي اون بلانت ازياتيك، نبته اسيويه اللي عندها ان افي انتي اوكسيدون مضاد للتاكسد اي ان افي انتي انفلاماتوار مضاد للالتهاب اللي باش ياثروا انديريكتومون سور لا ميلانوجينيز. دونك شي نقصوا من الميلانوجينيز انديريكتومون بطريقه غير مباشره. ولي فوي دو جينكو بيلوبا ستيمول زاد لا ميكروسيركولاسيون كوتانيه، معناتها ينشطوا الدوره الدمويه. دونك عندهم ان افي زاد انتي سير. لو ميسلير نتاعنا فيها زاد لا بروفيتامين بي 5 اللي هي مهدئه ابيزونت دونك انتي انفلاماتوار. هذا الكل يخلي لو ميسلير نتاعنا عندها ان افي éclaircissant sur la peau. ابار كونها سي اون ايتاب بريمورديال من نيتواياج، خاطر كيش ننظفوا وجهنا لازمنا نحيو المكياج باش نحيو لي زامبورتي، باش البو نتاعنا ما تكونش تاغ، ما تكونش مدخنه. Voilà, donc je vais passer maintenant l'étape du soin, notre fameuse crème anti-tache. الميزه نتاع الكريم هذيا كما تشوفوا sur la photo un emballage اغلس باش نحكيو عليه من بعد. لكن نحب نركز على الكريم هذيا في كون عندها زوز ميزات. فيها مكونات انتي تاش، معناتها فيها مواد فعالة انتي تاش ضد البقع. كومبليت، الغول نتاعها متكامل او ميم طون تخفي او ميم طون عندها ايفي انتي تاش. لهنا كي نقول تغذي وعندها ايفي انتي تاش، اذا كان on n'a pas de tâche réellement juste نحبوا un effet éclaircissant de la peau، نجموا نحطوها sur toute la peau، elle sera aussi hydratante et éclaircissante. لكن اذا كان عندنا des tâches باش نحطوها كان sur les tâches. notre crème anti-tache تتميز كما تشوفوا فيها plusieurs actifs donc au nombre de 6 اللي هما des actifs anti-tache باش يعطيو un effet efficace. خاطر un seul actif ولا deux actifs ولا حتى 3 actifs ما همش كافي. les actifs اللي عندنا اللي هما مواد فعالة مضادة للبقع هما le magnésium ascorbyl phosphate اللي هو ديريفي ستابل هيدروسولوبل دو لا فيتامين سي. ما حطيناش لا فيتامين سي على خاطر الفيتامين سي اني با ستابل، ما تقعدش ستابل في وسط لو ميلانج. حطينا ان ديريفي دو لا فيتامين سي encore plus stable. والفيتامين سي elle a un effet éclaircissant et anti-tache على خاطرها مضادة للتأكسد من ناحية، ويزيد عندها ان افي اللي تنقص صناعه الميلانين. دونك عندها دوز افي، ان افي ديريكت سور لا ميلانوجينيز نقص صناعه الميلانين، وعندها ان افي انديريكت اللي هي تنقص من التاكسد، دونك تنقص انديريكتومون من الميلانوجينيز على خاطر التاكسد
يغمق البو. هذاك علاش افيك لاج نغمقو نسمارو افيك لاج على خاطر التأكسد يزيد افيك لاج. ان اوتر اكتيف اللي هو مش ينقص من صناعه الميلانين تري امبورطون اللي هو لو كوجيك دي بالميتات اللي هو سي اون فورم بلو ستابل دو لاسيد كوجيك. حاطينه في عود لاسيد كوجيك باسكو لي بلو ستابل دونك يقعد كيما هو في وسط لو ميلانج. والاكتيف هذايا سي لو فامو اكتيف لو بلوز امبورطون ولو انهم كلهم باش يفتحوا مي اكثر واحد عنده ان ايفي اكليرسيسون سي لو كوجيك دي بالميتات اللي هو مش ينقص ديريكتومون صناعه الميلانين. وهذا يخلي السوان نتاعنا ان سوان دو 3 موا ما يلزمناش نتجاوزوا 3 موا خاطر عندنا ان اكتيف اللي فريمون il est éclaircissant. Donc après 3 mois كملنا الكور نتاعنا انتي تاج. Donc généralement نجموا نستهلكوا ان سول فلاكون اذا كان ما عندناش beaucoup de tâches. اذا عندنا beaucoup de tâches maximum 2 flacons durant cette cure. مكون اخر l'extrait éclaircissant des racines de réglisse المستخلص نتاع جذور عرق السوس. علاش كلمه éclaircissant خاطر جذور عرق السوس فيها سبحان الله دو شوز فيها حاجه تفتح وفيها حاجه deux extraits, un extrait bronzant et un extrait éclaircissant. احنا استخلصنا l'extrait éclaircissant نتاع جذور عرق السوس اللي عندهم ان effet qui diminue la mélanogenèse. un autre actif فيها زيت قلوب الفيني روج العنب الاحمر اللي فيه مكونات تفتح تنقص من الميلانوجينيز. ان اوتر اكتيف تري شير اي تري نوبل اللي هو الويل دو بيبان دو فيك دو بارباري زيت قلوب الهندي اللي ابار كونه انتي اج ابار كونه انتي اوكسيدون عنده ان ايفي اوسي ديريكت الميلانين. وعندنا ان اوتر اكتيف اللي هو النياسيناميد سي لا فيتامين بي 3 اللي عندها ان ايفي انتي انفلاماتوار معناتها ابيزون مضاد للالتهاب اي ان ايفي انتي تاش برون اي ريغولاتريس دو لا ميلانوجينيز تعدل صناعه الميلانين. لي زاكتيف هذوما الكل ملمومين دون ان سول برودوي تري تري افيكاس اللي جربته انا بيدي. Je passe maintenant les autres actifs. خاطر كيما قلنا لكم les produits نتاعنا ce sont des produits multifonctions عندهم عدة وظائف ما فيهمش كان des actifs نتاع la fonction primaire فيهم زاده d'autres actifs نتاع d'autres fonctions secondaires كيما التغذيه والترطيب. هذاك علاش نوتر كريم اللي تري ريش ان جيل دالوي فيرا اللي هو لو دوزيام انغريديون ثاني مكون من المكونات دونك تري ريش ان جيل دالوي فيرا واللي هو مضاد للالتهاب ومرطب ومضاد للتأكسد. دونك عنده حتى هو ان ايفي انديريكت سور لا ميلانوجينيز اللي هي صناعه لا ميلانين. الكريم نتاعنا زاده اللي تري ريش ان غليسيرين فيجيتال. الغليسيرين النباتيه سي لو تروازيام انغريديون ثالث مكون. دونك كميه كبيره برشا خاطر كيما تعرفوا المكونات يتكتبوا دون لو سونس ديكرواسون من اكثر مكون الى اقل مكون. ولي زاكتيف اون جينيرال نلقاوهم بقله على خاطر عندهم ان بورسونتاج معين. باغ كونتر هذوما اللي تري ريش بتو سكي هيدراتون اي نوريسون. لي غليسيرين فيجيتال اللي تري هيدراتون كما تعرفوا. البور دو كاريتي زاده زبده الشيا زيت الافوكادو سي اون huile vierge première pression à froid مغذيه برشا خاطر تري ريش اون اوميغا 9 مضاده للالتهابات ومضاده زاده للتاكسد باسكو لي تري ريش اون فيتامين او اي اون فيتامين ا. نوتر كريم زاده فيها الويل دارغون بيولوجيك نتاعنا اللي هي فيرج و première pression à froid. فيها لاسيتات دو توكوفيرول اللي هي لا فورم لا بلو ستابل دو لا فيتامين او. فيها لاسيتات دو ريتينول اللي هي لا فورم لا بلو ستابل دو لا فيتامين A. وفيها لو بانتينول اللي هي لا بروفيتامين بي 5 اللي براتيكمون موجوده في بوكو دو برودوي نتاعنا بوسكو سي ان انغريديون دو نوتر ريسيت ميراكل واللي هي انتي انفلاماتوار مضاده للالتهاب وعندها ان ايفي غير مباشر على الميلانوجينيز نقص زاده من الميلانوجينيز. دونك هذا الكل موجود في نوتر كريم انتي تاش. زيد على هذايا لو فلاكون لو فامو فلاكون ايرليس اللي يخلينا نخرجوا
الكونتيتي الكل. دونك il nous évite le gaspillage. دونك ما يخليناش نجموا نخليو حتى قطره في الفلاكون. دونك مش نستعملوه لاخر قطره باسكو فما ان بيستون لهنا، فما بلوتو بريسيون كيش ننزلوا لهنا مش يطلع هذايا بالضغط. ما فماش غيالمون ان بيستون، مي كيف ننزلوا فما ضغط مش يخلي هذا باش يطلع. دونك نجموا نخرجوا اخر قطره موجوده في الفلاكون تاعنا. اون بلوس الفلاكون بومبي ايجينيك، الهواء ما يدخلش للفلاكون. دونك ديكو باش ننزلوا باش نخرجوا كونتيتي هذايا باش يطلع باش الهواء ما ينجمش يدخل. دونك ديما البرودوي نتاعنا يقعد في معزل عن الهواء. دونك احنا نجموا نستعملوا كونتيتي صغيره برشا تاع كونسيرفاتور تكفي باش نحميو لو برودوي نتاعنا، باسكو هو ديجا في معزل على الهواء ويخرج حتى الاخر كونتيتي موجوده تنجم تخرج باغ سيت افي. دونك هذه سي ان فلاكون كي ني با كوم لو فلاكون بون، c'est un flacon airless. Pour le flacon pompe هو hygiénique c'est vrai، لكن ديك نخرجوا une quantité اللي هو باش يدخل في بلاصتها هنا نو، هنا فما حاجه باش تطلع مش تخلي الهواء يدخل. Donc en ce qui concerne notre crème anti-tache, je passe maintenant les six creams. Elle va donner un éclat اللي هي en même temps hydratante مرطبة. وعلاش اسمها 6 كريم؟ على خاطر فيها 6 actions: l'hydratation, un effet anti-âge, un effet éclaircissant, تعطي une teinte Z, un effet anti-tache et un effet de protection SPF 50+. لكنها ما تعوضش l'écran solaire. علاش؟ رغم اللي تحمي avec un indice de protection 50+، اللي هو اقوى indice de protection، مي ما تعوضش l'écran solaire على خاطر ما نجموا نحطوها كان مره بركه. الاس بي اف يقعد معناتها 2 اور دمي يولوف على المفعول نتاعو. ما نجموش نعاودوها كيما ليكرون سولير بوسكو فيها ديزاكتيف اكليرسيسون يفتحوا دي بلانت اللي باش يفتحوا سو كي في ما نجمو نحطوها كان مره واحده. دونك في الحاله هذه كي نحبوا باش نعاودوا نتعرضوا للشمس مره اخرى نحطوا فوقها ان ايكران سولير. هكا هي ديجا الي تانتي اعطت اون تانت، وحنا نعاودوا فوقها ان ايكران انفيزيبل. ولو كان نحبوا ان ايكران تانتي نحيوها ونحطوا ان ايكران تانتي بعد بساعتين اذا كان باش نتعرضوا للشمس مره اخرى. دونك الكومبوزيسيون نتاعها اللي ريش اون بور دو كاريتي، زبده الشيا، فيها ان ديريفي ستابل دو لا فيتامين سي، والفيتامين سي elle a un effet éclaircissant. فيها زيت قلوب العنب، فيها الفيتامين او، فيها البروفيتامين بي 5، فيها لو جيل دالوفيرا وليم الصبار، وفيها زيت الارغان. الاستعمال نتاعها دونك كيما قلت لكم سو ني با ان ايكران تانتي، نجموا نستعملوها سور لو فيزاج nettoyer, sur le cou زاده une fois par jour, et on évite le contour des yeux. donc ما نقربوش من contour des yeux. Je passe maintenant notre écran solaire invisible SPF 50+. donc الاسم نتاع l'écran solaire نتاعنا ce n'est plus écran total, c'est l'écran invisible SPF 50+. يعطينا حمايه من اليو في بي ومن اليو في ا لي دو. في اون اوتر بروتيكسيون سولير اس بي اف 50+ اللي هي اعلى بروتيكسيون سولير في اليو في بي. دونك يقول اس بي اف راني نقصد اليو في بي، واليو في ا على الاقل تكون لو ان تيير دو اليو في بي، وهذا هو الكا دو نوتر ايكران سولير انفيزيبل. الميزه نتاعو اللي هو انفيزيبل، دونك مانيش باش نحطوا كونتيتي كبيره باش يولي ابيض، لازمنا نحطوا لا كونتيتي اديكوات خاطر هو اللي ريالمون انفيزيبل، لكن اذا كان ما نعرفوش نستعملوه باش يولي ابيض. التكستور نتاعو سي اون تكستور كريم واتر بروف، مقاوم للماء، يدخل سون كولي دونك il est pénétrant يدخل. المكونات نتاعو il est très riche en cire d'abeille، شمع النحل، en beurre de karité، زبدة الشيا، هلام الصبار، زيت الأرغان البيولوجي، فيتامين E et la provitamine B5. يحتوي على دي فيلتر
chimiques et des filtres minéraux, les deux types de filtres. Donc الاستعمال نتاعو باسكو يحتوي على les deux types de filtres يكون قبل 20 دقيقة من الخروج باش ليفي نتاعو يكون efficace. مش ديريكت قبل الخروج، ما يلزمناش ننساو هذايا قبل 20 دقيقة من الخروج، ونعاودوا الاستعمال كل ساعتين ولا بون احنا نقولوا كل ساعتين إذا كان في البحر في فصل الصيف، ما إذا كان توا في الشتاء نجموا نقولوا وقت اللي مش نعاودوا نخرجوا للشمس مرة أخرى. دونك أنت بحكم مش تخرج باش تمشي تخدم تحط l'écran invisible مرأة ولا راجل il n'est pas teinté. وإذا كان باش تعاود تخرج مرة أخرى كملت من الخدمة مش تخرج il ne faut pas oublier وكنا ننساو ونبخلو ما نعرفش علاش هالعادة هذه لازمنا نحيوها باش نحميو رواحنا من لي تاش بغون. لازمنا نعاودو نحطو كان عندنا نوتخ او ميسلاغ في الساك نتاعنا ننظفو بها قبل ما نحطو سينون سي با ان بروبليم نجمو نزيدو نحطو على هيك الكونتيتي اللي حطيناها الصباح ودخلت دونك على هيك الكونتيتي هذيك اللي حطيناها الصباح خاطر الغول نتاعو معناتها مش يقعد افيكاس في كل الحالات. ولازمنا نحطو اون دوز مش شويه مش برشا لا دوز سوفيزون سور توت لي زون مش كان على الوجه اليدين والرقبه وكل حاجه اكسبوزي او سولي. بون اي بوسكو فما ناس يحبوا ان ايكران تانتي وفما ناس يحبوا ان ايكران مينيرال بور دي بو تري تري سنسيبل. ارفيا وفرت لكم l'écran minéral teinté SPF 50 بلس كالعادة أقوى درجة نتاع بروتكسيون أنتي UVA و UVB. لي فيلتر نتاعو دونك المرشحات نتاعو كلهم مرشحات معدنية des filtres minéraux. Il est conçu pour les peaux très sensibles. Il est hypoallergisant. المرشحات هذوما هما l'oxyde de zinc et le dioxyde de titane. La texture نتاعو il est plus fluide, il est plus légère et il est facile à étaler كما شفتوه sur la vidéo formation. La couvrance نتاعو puisqu'il est teinté, elle est moyenne donc ينجم يغطي quelques taches. كان عندنا دي تاش ينجم يغطيهم لنا ومتكون من تانت يونيفرسال تانت اللي تمشي مع البو كو سوسوا الغامقه شويه ولا الفاتحه شويه. سي اون تانت كي épouse la couleur de la peau. Il est aussi hydratant كيف l'autre écran invisible على خاطر فيه برشا مكونات مزيانه برشا باش نشوفوها بعد. Il est nourrissant et il résiste à l'eau donc حتى كان باش نعرقوا يسوفي باش ما نحكوش البلاصه يقعد هو على البو نتاعنا. المكونات نتاعو بالطبيعه المرشحات المعدنيه اللي هما لوكسيد دو زانغ لو ديوكسيد دو تيتانيوم. Le gel d'aloe vera, donc ici par ordre décroissant, من أكثر المكونات إلى أقل المكونات. Donc فيه le gel d'aloe vera, la glycérine végétale, la provitamine B5, le dérivé stable de la vitamine E et l'huile d'argan biologique. قبل ما نتعدى للي كونسي طريقة الاستعمال نتاعو تكون باش نستعملوه ديريكتومون قبل ما نخرجوا دونك ما فماش 20 مينوت مش بالضرورة 20 مينوت قبل ما نخرجوا خاطر المرشحات المعدنية ليفي نتاعها إلي انستونتاني دونك نحطوه ونخرجوا. وبالطبيعة كيش نعاودوا كونتاكت آخر مع الشمس لازمنا نعاودوا نحطوه. الحطان نتاع ليكرون سولير من غير ما ننزلوا معناتها اون ايتال افيك افلوراج يعني جوست هكايا نحلوه شويه يلزمو يقعد على سيرفاس دو لا بو. الخايه نتاعنا مش دو فيغ pénétrer l'écran solaire خاطر هو l'écran solaire il est essentiellement protecteur اكثر منه soin اكثر منه un soin hydratant nourrissant. donc الغايه نتاعنا انه تقعد اون كوش اي سورتو في الكام تاع لي فيلتر مينيرو باش تقعد فوق الوجه هذيك اللي باش تحمي البو من الشمس وباش ترجع لي rayonnement solaire. voilà donc je passe maintenant les conseils اللي ننصحوا بهم باش نجتنبوا le maximum les taches brunes et le teint terne.
ما ننساوش باش نعاودوا نوتخ ايكران سولير كي نجيو نخرجوا مره اخرى للشمس، خاطر هكاك ما عملنا حتى شيء نحطوه الصباح ومن بعد نخرجوا نص نهار ماضي ساعه نقعدوا نمشيو في الشمس ولا نفطروا في بلاصه فيها شمس، ما عملنا حتى شيء. ما ننساوش ان اون ديماكي افون دو نيتوايي سينو اون اورا ان تان تير، سينو البشره نتاعو تكون مدخنه اذا كان باش نغسلوا طول من غير ما نحيوا المكياج. إذا كان نتكيفوا on doit penser à un sevrage progressif بشوية من التبع، لازمنا نقصوا ونحيوا التبع على خاطر راهو سبب من أسباب لو تان. إذا كان عندنا أكني اللي هي الملدية اللي يبدا فيها بوكو دو بوطون لازمنا نعالجوها، خاطر الأكني هذه راهي من بعد باش يوليو عندنا دي تاش اون هيبر بيغمونتاسيون انفلاماتوار، خاطر البوطون بعد ما معناتها يشيح باش يخلي التاش نتاعو. لازمنا نرقدوا بالباهي، على خاطر قد ما نرقدوا بالباهي قد ما البو نتاعنا تصفي لي توكسين، دونك قد ما البو نتاعنا يكون فيها ما تكونش تاغن. ماذا بينا ناكلوا بوكو d'agrumes وتوا جاي شتاء وجايه سيزون des agrumes parce que ils sont très riches en vitamine C اللي هي انتي اوكسيدانت اي ريغولاتريس دو لا ميلانوجينيز، تنقص من صناعه الميلانين باش نزيدوا نعاونوا الكريم انتي تاش تاعنا. هي صحيح ريش ان فيتامين سي لكن احنا نحضروا روحنا اون انترن اي اون اكسترن ونواصلوا الاستعمال نتاع الكريم انتي اللي لا نحاولوا باش ما ننساوش سور لي تاش. اذا كان عندنا دي تاش نحطوا لي كريم دو نوي نتاعنا وبعد بساعه نحطوا لي كريم انتي تاش كو سور لي تاش. واذا ما عندناش دي تاش ونحبوا نستعملوها جوست بور ان اكلا نجم نحطوها سورتو لو فيزاج بوندون 3 موا، وقتها تنجم تعوض لا كريم دو نوي دورون سيت كور دو 3 موا هكا ما نتجاوزوهمش. نحاولوا باش ما ننساوش كاين نسينا ما نحطوش كونتيتي دوبل. Voilà, pour avoir des résultats efficaces. Je récapitule maintenant. La conduite à tenir de la conseillère Arvea pour qu'il y ait une hyperpigmentation ou un teint terne, c'est de déterminer s'il s'agit d'une peau terne avec taches brunes ou bien terne sans taches. لازمها تعرف est-ce que le peau elle est terne ou فيها des taches ولا terne sans taches. ساعات فما une peau qui n'est pas terne avec taches اللي هما les taches de rousseur اللي généralement on ne peut pas intervenir، ما نجموش نعملوا grande chose كما قالت مدام أسماء شرف الدين، لكن بالبروتكسيون سولير ما نخليهمش يغمقوا اكثر، خاطر اذا ما نحميوش رواحنا راهم يزيدوا يغمقوا ويوليو ماهمش حلوين. دونك هما بتيتر يكونوا اذا كانوا كلير حلوين ومقبولين، ما اذا كان باش يغمقوا باش يوليو ماستي. Deuxième étape, chercher la cause des taches brunes. لازمنا نعرفوا شنو السبب، إذا كان ماسك دو غروسيس، إذا كان دي تاش نتاع شمس، إذا كان vieillissement، إذا كان une hyperpigmentation post-inflammatoire نتاع acné. donc نوع les tâches. وثالث حاجة on va proposer le rituel Arvea adéquat اللي كنت نحكي عليه، les produits اللي كنت نحكي عليهم، et aussi on va donner des conseils اللي كنا نشوفوا فيهم كيما ان نشربوا برشا ماء، نرقدوا مليح، ما ننساوش نعاودوا l'écran solaire نتاعنا etc. Je vous remercie infiniment pour